انت ما فهمت. رح نطلع next دراسة غير، يعني الشرح الجاي. Okay، انا ما فهمت. ايوه، لازم الاولوية الهدف. اعطاك طريق تطلع شوي شوي، بالك تطلع خلفه بنته، او احتمال مو بنته. مو معناها اذا واحد اعطاك طريق تطلع انت، لا، رغم هذه لازم نستنى.